عندما نشير على شخص ما أنه انطوائي، فنحن نظن أن هذه سلبية يجب التخلص منها. الشيء المعروف على الشخص الانطوائي أنه الشخص الوحيد الذي لا يريد أن يختلط بالناس، المكتئب، المتشائم، المنعزل، السلبي. فهل هذه حقيقة؟ بيل جيتس صاحب مايكروسوفت، الكاتبة جي كي صاحبة سلسلة رواية هاري بوتر، جورج أورويل صاحب رواية مزرعة الحيوانات، أينشتاين، نيوتن. تخيل أن هؤلاء جميعا يصنفون أنهم انطوائيين، بل والكثير من المخترعين والمؤلفين والعظماء كانوا انطوائيين. دراسات تقول أن شخص من كل 3 أشخاص يميل للانطوائية. إذا نظرت حولك في المنزل أو في العمل أو مع الأصدقاء، بالتأكيد أن منهم انطوائيين. فهل شعرت بذلك؟ ولا تروح بعيد، ممكن تكون أنت انطوائي وأنت لا تعلم. Yourself animation. السلام عليكم، أهلا وسهلا ومرحبا بالجميع في قناة الجميع يوزف الأنيميشن، واللي نقدم فيها كل جديد ومفيد. الانطوائية أو الشخص الانطوائي هي طبيعة إنسان عادية، فهي ليست مرض كالاكتئاب والتوتر. وعكس الشخصية الانطوائية هي الشخصية الانبساطية أو الاجتماعية. فلا تستطيع أن تقول عن الشخص الغير اجتماعي أنه مريض أو عنده نقص في شخصيته. فكما أن علينا أن نتعلم فن التأمل والهدوء والتنفس العميق، وبالذات للشخص الاجتماعي الذي لا يجد وقت لأن يبقى هادئا بمفرده للخروج من ضغوطات الحياة، فكذلك الشخص الانطوائي عليه أن يتعلم بعض مهارات التواصل مع المجتمع حتى يستفيد ممن حوله وتكون له فرصة لأن يفيد غيره. ولكن ليس على الانطوائي أن يغير شخصيته إلى شخصية اجتماعية. غدة إميجلا أو المعروفة بغدة اللوزة هي غدة صغيرة جدا موجودة في مخ الإنسان، وظيفتها الاستجابة الانتقالية لكل ما يحدث للإنسان بسبب مؤثرات البيئة من حوله، مثل الفرح والخوف والحزن والعصبية. وحتى تتأكد من أن الانطوائية هي طبيعة في الإنسان وليس سلوك أو صفة اكتسبها من خلال بيئته التي يعيش فيها، قاموا بدراسة على الأطفال الرضع ليروا استجابتهم لبعض المؤثرات الخارجية مثل فرقعة البالون أو رائحة قوية. فوجدوا أن هناك أطفال قاموا بالصراخ والبكاء الشديد، والبعض الآخر كان هادئا لا يستجيب لتلك المؤثرات. وقاموا بمراقبة غدة اللوزة، فوجدوها حساسة جدا عند الأطفال الذين قاموا بالبكاء والصراخ، وكانت هذه الغدة أقل نشاطا عند الأطفال الذين لم يستجيبوا للأصوات. ثم راقبوا هؤلاء الأطفال حتى كبروا، فوجدوا أن الأطفال الذين كانت استجابتهم كبيرة وحساسية الغدة شديدة أصبحوا انطوائيين، أما الأطفال الآخرين صاروا بعدما كبروا اجتماعيين أو انبساطيين. بالتأكيد هناك تأثير على الأطفال من البيئة المحيطة بهم، والتي قد تغير من درجة الانطوائية أو الاجتماعية لديه. والغالب أننا جميعا نتمنى أن يكونوا أبناءنا اجتماعيين، فتجدنا نشجعهم بأن يتحدثوا مع الغرباء، وفي المدرسة أن يشاركوا في الإذاعة المدرسية والأنشطة الاجتماعية. وهذا الشيء جيد، لكن بشرط أن يكون هناك توازن. فأنت لا تدري، قد يكون ابنك انطوائيا، فحتى إذا استجاب إلى ما تريد من أنك تريده أن يكون شخص انبساطي واجتماعي، فستجده يميل إلى العزلة خلال اليوم، فإياك وإزعاجه. فالانطوائي عزلته هي منطقة الراحة بالنسبة له، والتي يشحن فيها طاقته. كتاب الهدوء، قوة الانطوائيين في عالم لا يتوقف عن الكلام، للمؤلفة سوزان كين، وهي محامية
وليست متخصصة في علم النفس، ولكن عندما علمت أنها تميل للانطوائية اهتمت بهذا الموضوع، وبعد بحوث ومراجع ومقابلات وزيارات استمرت 7 سنوات استطاعت أن تؤلف هذا الكتاب. الكاتبة حتى توضح قوة الانطوائيين أخذت مثال الشركات، هل يفضل الشخص الانطوائي أم الاجتماعي؟ فوجدت أن ثقافة منتشرة في الشركات بوجود مكاتب مفتوحة على بعضها البعض، بحيث يكون العمل الجماعي هو الطاغي، لأنهم يروا أن هذه الطريقة فعالة حتى يكون هناك إنجاز في العمل. ولكن في السنوات الأخيرة بدأت هذه الثقافة تتغير بعض الشيء، لأنهم عرفوا أن الأفكار الإبداعية تحتاج إلى صفاء الذهن والهدوء والعزلة بعض الأحيان، وهو ما يهتم به الانطوائي. ستيف وازنياك هو أول شخص اخترع الكمبيوتر، وكان يعمل في عزلة تامة، ثم بعد ذلك تعاون معه ستيف جوبز وكانت شركة أبل العظيمة. مثال آخر نيوتن، لما سقطت على رأس التفاحة وهو جالس تحت الشجرة كان قاعد ما معاه أحد، عشان كده قدر يفكر ويتأمل ليش سقطت التفاحة بدون تأثير خارجي، واكتشف قانون الجاذبية. فبالله عليكم لو كان نيوتن وقتها طالع مع الشباب وناسا وقاعد يلعب بالوت، ولا قدامه مفطح وقاعد ياكل وطاحت التفاحة على راسه، وقتها ولا كان أعطاها أي اعتبار، بالكثير كانوا تشمتوا أصحابه عليه شوية وبعد كده نسيوا الموضوع، وكان فكنا من المعادلات اللي حفظونا هي. إن الشخص الانطوائي ليس كما نظن أنه شخص خجول يخشى مقابلة الناس، وإنما هو شخص يستمد طاقته الإيجابية من عزلته. هو شخص يشعر بالإزعاج من الأماكن المزدحمة والضجيج أكثر من غيره. هو شخص متحفظ لا يظهر كل ما في داخله. هو شخص متأني في أخذ قراراته. أخيراً، نتمنى أن تكونوا قد استفدتم من هذه الحلقة، كما نتمنى منكم أن تشاركوها للآخرين لتعم الفائدة. ولا تنسوا أن تدعموا القناة بالاشتراك وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد، وعمل لايك للمقطع إن أعجبكم. شكرا جزيلا للمتابعة، في أمان الله. Yo, animation.